أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 25 پارہ 12 رکوع سے 13 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول منظور کرے اور مجھے صحیح تلاوت کرنے کی ہدایت دے اور صحیح پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ تلاوت۔ یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون وما ظلمناهم ولكن كانوا ظالمين ونادوا يملكون يقضي علينا ربك قال إنكم ماكثون لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون ويحسبون أن لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون قلنا إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون ولا يملك الذين يدعون من دون الشفاعة إلا من شهد بالحق
بالحق ما يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم لا يقولن الله فأنى يؤفكون وقيل يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون 25 پارہ 12 سے 13 رکوع کی تلاوت میں نے پڑھی۔ اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ پاک اپنی رحمت سے معاف فرمائے، اپنے فضل و کرم سے معاف فرمائے۔ یا اللہ جو کلام پاک پڑھیے اور آئندہ بھی اللہ تعالی ہمیں پڑھنے کی توفیق دے اور تمام مسلمانوں کو توفیق دے۔ صبح سویرے قرآن پاک کی زیارت ہو جاتی ہے، سارا دن اچھا گزر جاتا ہے۔ یا اللہ پاک جو پریشان حال ہیں ان کی اوپر رحم کر، کرم کر، آمین ثم آمین۔